الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وانسانا على انسان ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد. وفركان العميد <applause> يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق ولا تموتن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: وفركان العميد: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. يُهْبِبُكُمُ الله إله إلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عزمت أمة الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام وتركت الامر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت برقه الويل واذا تشابت امتي سقطت من عين الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رعى منكم منكرا فليغيره بيدي فإن لم يستطيع فبلزاني فإن لم يستطيع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل <سؤال> محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وما ورد على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد شباب محمد صلى الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك عميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم <تصفح> انکا عمید مجید تکبیر میں کلمہ میں نمازوں میں عزا میں تکبیر میں کلمہ میں نمازوں میں عزا میں خینا میں علاہی سے ملانا میں محمد خینامِ الٰہی سے ملا نامِ محمد فرماتے ہیں آتم کو مجھے خند دھری میں لے کہا ہوا تو باپے ملا نامِ محمد لے کہا ہوا تو باپے ملا نامِ محمد دنیا میں ب دنیا کا طلب گار نہیں ہو دنیا میں ب دنیا کا طلب گار نہیں ہو بازار سے گزرتا ہے لیکن ہو نہیں ہو بازار سے گزرتا ہے اور نہیں ہو سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي ستري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما